صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم أجمعين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. دنيا تويران صوصيون يا نردو تكشي مغوان سترقب پریشان صوصيون شو الفقير تمسيسي سربول ارديامت بيتوسي سرترغانو خلق بمكشون أبر باران صوصيو يا ابن الحسن ليوسف زهراء جمعة يوم قلنشد أما يري خبرتك مهد شخصي لا يسنير كمويا زهرا زين وين يدرو يا ابن الحسن شخصي لا يسنير كمويا زهرا
زين يدرون كوكوليش كتبال ازغون جوكسنا جريان صوصيو أغا إمام الزمان يا ابن الحسن دنيا أيام فاطمين جمع جغيار اسفتشيري بارقانك ندبابا يوسد مولاك يا ابن الحسن أغا إمام الزمان لمنتقم زهراء يا الدنيا بميري أدل انتظارنا أصغري داغن فقس درويم أم إرباب كوسي يريم تخززي سنين بولا درمايان صوصيو يا ابن حسن يا ابن الحسن إن شاء الله بأميدك ظهور آغا إمام الزمان دعاء ندب زر التمام مصباح حالة زمزم بجم